كنشوف انا دابا اشرف حكيمي، العالم هو اللي كيرشحوا للكرة الذهبيه. حتى في فرنسا، من بعد ما كان نقاش بينه وبين ديمبيلي، حيدوا فرنساويين، خرجوا ديمبيلي من المنافسه، وحنا ساكتين. الاعلام ديالنا ميت، لا العام ولا الخاص، باش نكونوا واضحين. قدماء اللاعبين ميتين، باستثناء بدو الزاكي اللي خرج هضر، لان هذاك انسان من حيث الوطنية ما كاينش نقاش، روح الوطنيه. انا ما كنطعنش في الوطنية الاخرين، ولكن كيعرف كيفاش يتعامل مع القضايا الوطنيه. وايضا حتى اللاعبين الدوليين اللي كاينين حاليا. انا كنقول خصنا الجميع الان ينخرط في حملة وطنية عربية إفريقية عالمية باش ولدنا يتوج بالذهب ويستحق، والذهب على المستوى العالمي، ماشي فقط على المستوى الإفريقي. لذلك أنا أعتقد أن خصنا نديروا واحد الحملة ممنهجة بواحد الاستراتيجية تكون مدققة، وخاص الإعلام ديالنا يفيق من النعاس. راه قهرتونا بهذا الإعلام ديال المفلسين، قهرتونا. خاص يتحرك الجميع من أجل مناصرة ولدنا أشرف حكيمي، لأنه يستحق الكرة الذهبية.